إلى 5. عثر على مدة من العمر 4 إلى 5 سنين. ترتدي ملابس وردية وبرتقالية وكابوي أزرق. على ذويها التوجه إلى مركز المفقودين بين الحرمين الشريف الإسلامي. على أهل وذوي حسين سعد هاشم من آل بغداد الأمين الثاني، وياسر محمود سلطان من آل قضاء المحمودية، وسجع طاير عباس من آل قضاء المحمودية. على ذويها التوجه إلى مركز المفقودين بين الحرمين الشريف الإسلامي. Certification. عثر على طفلة تبلغ من العمر 4 سنين إلى 5. عثر على طفلة تبلغ من العمر 4 إلى 5 سنين. ترتدي ملابس وردية